أسألك سؤال ثاني. اتفضل. السنة أكثر في العالم أم الشيعة؟ السنة، وهذا ليس دليل على المزابل أكثر؟ ايش؟ عفوا شيخ رامي، هذا سؤال يعني أخلاقي. المزابل الآن أكثر في الشوارع أم الذهب؟ والله بتسحبوا على الواحد يا حسنين. لا لماذا؟ هذا سؤال يعني جيد. يعني انت تقصد ان الذهب اقل يعني؟ نعم النادر. اه، يعني عشان النادر يبقى هم الافضل. طيب سؤال ليك ممكن. نعم اسأل. الشيعة اكثر الان، الشيعة اكثر لا الان أكيد أقل، أكيد أقل. ام الاحمدية القديانية؟ شيخ رامي صوتك يقطع. ما هو هنا لازم يقطع، لو ما قطعش ما هتبقى مصيبة هنا. الشيعة اكثر الان القديانية؟ لا، الشيعة اكثر بكثير، ما في مقارنة. اذا الذهب الان في الشارع. والله بتسحبوا على الواحد يا حسنين، والله بتسحبوا على الواحد. الله يهديكم ويشرح صدوركم للحق يا رب. خلينا ناخد الاتصال